الكونتات تاع الجزائريين و les comptes ديالهم ما كيستفزونيش en général. كتعرفوني انا كناخذ كل شيء بالضحك، ما كناخذهمش بجديه، حيت كيف ما كان الحال الملك ديالنا كيقول راه اشقاؤنا، ما كنحاولوا ما نديباسيوش les limites. ولكن مني كنشوف انا بزاف ديال الكونتات، ما هو واحد ما هو جوج، كيتشفاو في الملك وكيضحكوا، هذه ولفناها فيكم. الزلزال وضحكتوا عليه، ريان دري صغير طاح في البير وضحكتوا عليه. ما نهضرش على الجزائريين كاملين bien sûr، ولكن نهضر على واحد الفئة كبيرة اللي ما مربياش. وجيت بغيت نقول هذوك اللي كيتشفاو وكيضحكوا، حنا راه ولفناها فيكم كيف ما قلت لكم. والدنيا دواره والصحة غداره، وكل واحد ربي شنو مكتاب ليه وشنو مخبي ليه في حياته. غير اللي كيتشفى راه كيتبلى، والدنيا راه صغيرة وربي راه عالم. اللي بغيت نقول يا ربي شافي لينا مليكنا اللي هاز الحمل ديال 45 مليون مغربي. راه كنلقاو غير اب في عائلة وعنده غير خمسة نفوس، وكتلقى راسو شاب وكل واحد كيفاش خرج ليه، فما.